عز الدين. والسلام عليكم سي عز الدين. عليكم السلام. مالك ناعس؟ فايق اخويا. ça va، لاباس عليك؟ الله يحفظك. حصلناك في هذه القهوة كابوتشينو بمراكش ها؟ ايوا مرحبا سيدي، كاع القهاوي تندورو هنا مراكش كله، ما كاينش مشكل. معنا عز الدين. مرحبا بك. مشجع المنتخب الوطني المغربي وكذلك الكوكب المراكشي. مرحبا. عن جمعية مشجعين المنتخب الوطني والكوكب المراكشي. هذه الاسم ديالها؟ فاعل جمعوي. فاعل جمعوي. انا فاعل جمعوي. عز الدين تانيت فاعل جمعوي. انا فاعل جمعوي. ولكن حنا عندنا واحد السؤال. فاعل جمعوي بعدا باش نشروها للناس. نعم. هو واحد الفاعل اللي تيدير الخير وانساني، فهمتي، وعنده غيره على وطنه، على بلادو، على مدينته، وعنده الغيرة على الملك ديالو وعلى العالم الوطني، داك الشيء تيبقى. سي عز الدين، عندنا لك واحد السؤال. هي الصفة الجمعيه. وانت عندنا لك واحد السؤال. مرحبا، طلقت غير دقيقه. دقيقه. مرحبا. لا، دقيقه. سي عز الدين، قول لنا خلاصه على تنظيم كاس العالم وكاس افريقيا بالمغرب 2025 2030. والحمد لله، كما تتشوفوا المغرب تعطاتو واحد الثقة كبيرة لان الشوكر تيرجع الرياضي الاول صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله، اللي حقق لنا الامنية ديالنا. عندنا ثلاثة تظاهرات كبار: كاس افريقيا 2025 وكاس العالم للاندية 2029 وكاس العالم 2030. الحمد لله، كما تتشوفوا مدينة مراكش هي زيان، الرباط زيان، الدار البيضاء، العيون. الحمد لله، تنتمناو حتى المدينة ديال العيون تلعب فيها كاس افريقيا، وهذوك الكراعنه خصهم يلعبوا ان شاء الله، تجيهم في القرعه، يا ربي تنطلبوا حنا تجيهم القرعه، المجموعة ديالهم تكون في العيون، يلعبوا في العيون، بس ديما الصحراء مغربية وعاش الملك. وحنا راه موجدين ان شاء الله، تنوجدوا كمشجعين وتنقولوا للجمهور لا للشغب، كفى من الشغب ان شاء الله، وبلادنا راه تتزيد لقدام، وغادي يكون داكشي كله زوين، والتظاهره غادي يكون تنظيم اللي هو احسن تنظيم اللي غادي يكون ان شاء الله عالميا. على باش شفنا كاين اصلاحات ديال التيرانات كاملين ديال، واش هنا في مراكش كاين شي اصلاح ديال شي بطبيعة الحال. ملاعب هنا؟ دابا كاين اصلاحات كما تنقولوا، كاين غير الترميم على كاس افريقيا، وان شاء الله دابا يعني ما يمكنش الدولة تسد تيرانات الملاعب كله، دابا مسدودين، تيتصلحوا الملاعب، ملعب طنجه، ملعب الدار البيضاء، ملعب الرباط. ان شاء الله كيف يتصلحوا ويتحلوا يبغى يدوزوا ان شاء الله من وراء كاس افريقيا بيتصلح مركب ديال مراكش ومركب ديال اكادير. كلمة باختصار على مدينة مراكش. ومدينة مراكش اللي هي مدينة غنية عن التعريف، وهي اللي جابت الحمد لله كاس العالم، وتتجيب تظاهرات كبار والمؤتمرات العالم كيداروا في هذه المدينة الساحره، وديما مراكش وديما كوكب وديما ولاد البهجه.